السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو توجور في الدرس ديال لا ديكرواسونس راديو اكتيف لا بارتي 3. الوغ في لا بارتي 3 غنهضروا على لي لوا دو صودي. دونك شنو تيقولوا لك هاد لي لوا دو صودي؟ دونك il concerne tout d'abord لي راديو اكتيفيتي اللي كنا هضرنا عليهم بريسيدامون. دونك اشنو تيقول لك صودي؟ تيقول لك او كور دون ديزانتيغراسيون. اشنو عارفين حنا؟ عارفين بلي تيكون عندنا un noyau pair اللي تيكون عنده la représentation symbolique x à z. Donc هذا c'est un noyau pair. Alors au cours de la désintégration شنو تيطرا؟ هذا le noyau va se désintégrer. غيعطيك un noyau fils اللي غيكون عنده x. donc نسميه هنا z1 وهنا a1. donc هذا c'est un noyau fils plus l'émission d'une particule. Alors هاد لا بارتيكول الا تفكرتوا معايا كاينين 4 ديال لي تيب. تقدر تكون الفا، بيتا موان، بيتا بلس ولا غاما. الوغ هنا غنسميها دون مانيير جينيرال اون بارتيكول بي اللي غيكون عندها زد 2 ا 2. دونك هادشي اللي تيكون عندنا في لا ديزانتيغراسيون. دونك هنا لا بارتيكول تقدر تكون alpha, ou bien bêta moins, ou bien bêta plus, ou la gamma. Alors, je ne sais pas ce que au cours de la désintégration, on a la conservation de le numéro atomique ou la conservation de le nombre du nucléon A. يعني هاد A شنو غتساوي؟ غتساوي A1 plus A2. هذه la conservation ديال le nombre de masse. وعاد تكون عندنا la conservation ديال le numéro atomique, c'est-à-dire Z est égal à Z1 plus Z2. Donc هادشي اللي تيقول لنا صودي la loi de صودي ديال la conservation. نعطيكم des exemples. Alors on va commencer par l'exemple 1. اللي غنعتبروا فيه l'équation ديال la désintégration ديال. دونك نقدروا ناخذوا مثلا RA. دونك RA دونك سي ان نوايو اللي عنده 88 بروتون وعنده 226 نوكليون. الوغ تي ديزانتيغرا هاد لو نوايو شنو تيعطينا RN. دونك هنا Z A في لي زيكزيسيس تعطيكم بحال هكا. وتيقول لك راه كاينه ايميسيون ديال ليليوم. الوغ هنا لا راديو اكتيفيتي الفا. دونك ليليوم عارفينو 2 4. تيقول لك اون ابليكون لا لوا دو لا كونسيرفاسيون دو نومبر دو ماس اي لو نومبر اتوميك سيتادير لا لوا دو صودي لقى لي هاد ا و زد. دونك انت شنو غدير؟ غدير اكولات هاد 226 دابخي لا لوا دو صودي اشنو غتساوي؟ غتساوي ا بلس 4 و 88 غتساوي زد بلس 2. الوغ هادي معادلات من الدرجة الأولى. دونك أ هنا شنو غتساوي؟ دونك أ غتساوي 226 ناقص 4. وبالنسبة لزد غتساوي 88 ناقص 2. دونك فينالمون اشنو غنلقاو؟ غنلقاو بلي أ راه تتساوي 222 وبالنسبة لزد غتساوي 86. يعني لو نوايو فيس غتكون لا ريبريزونطاسيون سامبوليك ديالو هي ار ان زد 86 و ا 222. الوغ كوم سا اون اكسبلواتون لي لوا دو صودي قدرنا نتعرفوا على لو نوايو فيس. نعطيكم ان دوزيام اكزامبل. الوغ إلا اعتبرنا لا ديكرواسونس ديال دونك ناخدو مثلا دونك ناخدو الكوبالت دونك عنده 27 باغ اكزومبل هنا و تيعطيك ا انكونو
وتيقول لك راه كاينه اون ديزانتيغراسيون اللي غيعطينا اف او لو فير زد 53 زائد دونك 1 0. دونك هنا اوتوماتيكمون ملي تنشوف هاد لا ديزانتيغراسيون راه il s'agit de بيتا بلس حيت كاينه ايميسيون ديال لو بوزيترون. الوغ توجور لي لوا دصودي ا غتساوي 53 زائد 0 و27 غتساوي زد بلس 1. دونك هنا ا تو سامبلومون غتعطينا 53. الا درتو الحساب بالنسبه لزد غتلقاو 26. دونك لو نوايو فيس ou bien donc l'équation ديال لا ديزانتيغراسيون غتكون 27 دونك ا 53 غتعطينا اف او اللي هو 26 53 زائد ليميسيون ديال لو بوزيترون. متفقين؟ الوغ نفس الحاجه بالنسبه لبيتا موا. دونك بالنسبه لغاما دونك ناخذ ليكزومبل 3 بور فينير. إلا عطاك مثلا لو نيكل تيعطيك لو نيكل في ليطا اكسيتي يعني خصنا نزيدو ايطوال هنا. اشنو تيعطيك؟ دونك هنا تتكون عنده 28 وهنا 60 وتيعطيك مثلا لو نيكل في ليطا نون اكسيتي زائد دونك غاما دونك لا رادياسيون غاما. الوغ هنا تو سامبلومون كومون اون فا ديتيرميني زد و ا راه سي سامبل. هنا راه تتكون عندنا ايميسيون ديال لا رادياسيون غاما غادي تيكون لو نوايو اكسيتي من بعد تيرجع ستابل. سيتادير اون ابليكون لا لوا دصودي راه 60 غتساوي ا و 28 غتساوي زد. يعني لو نوايو فيس راه غيكون هو لو نيكل نفسه لا ريبريزونطاسيون سامبوليك 28 60 وبيان سور هنا ما غنديروش ايطوال حيت مشات ليه لينيرجي سو فورم دي رادياسيون غاما. دونك هادشي اللي عندنا في لي لوا دو صودي.